السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا المسقعة دي غير اي مسقعة، بلدي بلدي يعني تحفة. عارفين انا عندي كل يوم استعداد اكل مسقعة وبتنجان متبل، بس مسقعة على طريقتي، ما فيهاش ابتكارات ولا حركات ولا اي حاجة غريبة ولا حتى مكونات غريبة. حلاوتها في بساطتها. ودايما اعرفوا كده ان الاكلة الحلوة مش عاوزة تكلفة رهيبة، هي عاوزة نفس حلو ولمة حلوة وشوية عيش مع الأكلة الحلوة دي. نعمل كده العيش بتاعنا ودن قطة وناكل بيه أحلى مسقعة وشوية بتنجان متبلين بأحلى تتبيلة. تعالوا نشوف المسقعة والبتنجان أنا بعملهم إزاي. بس قبل ما نبدأ كالعادة ما تنسوش تصلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ولايك وشير للفيديو. أول حاجة كده البتنجان لازم يكون رومي، ولما نيجي نشتري البتنجان ننقي البتنجانة الخفيفة الحلوة عشان ما تطلعش مبزرة معانا. أنا بحب أقشر البتنجان على خفيف، وبحب كمان لما أجي أقطعه بالطول بالشكل ده. في ناس مش بتحب تقشره، وفي ناس برضو بتحب تقطعه حلقات، فقطعوه بقى بالطريقة اللي انتوا تفضلوها. بعد ما بخلص تقطيع البتنجان بفرده على البلانشة أو في مصفى، وبنرش عليه شوية ملح كده ونقلبه حلو علشان البتنجان ينزل المية بتاعته وما يشربش معانا زيت. وطبعا مع المسقعة فلفل حار وحلو مع اللقمة يجنن، حاجة كده في منتهى اللذاذة. بعد كده بجيب بقى منديل مطبخ وببتدي أنشف البتنجان من المية اللي نزلت منه. الخطوة دي مهمة علشان ما يشربش زيت معانا واحنا بنقليه. ننزل بالبتنجان في زيت سخن، وأول ما ياخد اللون الذهبي الخفيف بنقلبه على الناحية التانية يكمل كده التحمير بتاعه الخفيف. بنطلعه طبعا على مناديل مطبخ علشان أتخلص من أي زيوت فيه. هنكمل باقي كمية البتنجان والفلفل اللي قطعناه بنفس الطريقة. تعالوا نحضر صلصة المسقعة. شوية زيت خفيف جدا، مش محتاجين زيوت تاني خلاص. هننزل عليها بحوالي 4 فصوص كبار من الثوم المفروم. المسقعة بتحب الثوم، فما تقلقوش الكمية مش كتير، يدوب تشموا ريحة الثوم ياخد كده اللون الخفيف ده. ننزل عليه بربع معلقة شاي صغيرة كزبرة ناشفة ونعطيه تقلبتين، وبعد كده ننزل عليه بربع كوباية من الخل. والخل مهم جدا جدا في الصلصة. وبنزل عليه بقطع الطماطم الصغيرة دي، أنا استخدمت حوالي 4 طماطميات متوسطة الحجم. التوابل اللي بضيفها على الصلصة رشة من البابريكا ورشة من الفلفل والملح، وأسيبها تتبقبق كده مع نفسها من غير ما أضيف لها أي مية. المية بتنزل من الطماطم، مش محتاجة ان انا اضيف لها في البداية مية خالص. تعالوا بقى اقول لكم على ألذ واطعم تتبيلة للبتنجان المقلي. هنحتاج فلفل رومي احمر واخضر، وكمان فلفل حار، و4 فصوص توم كبار، وشوية من الخل والليمون، والتوابل الفلفل والكزبرة الناشفة والبابريكا والكمون. كل ده كده هاخده في الكبة، وعليهم طبعا الخل والليمون زي ما قلت لكم، وهنفرمهم وننزل بالتتبيلة الخطيرة دي على جزراية مبشورة وطماطماية ونقلبهم. ودي أحلى وأفخم تتبيلة تحطوها على البتنجان وهو سخن كده. أول ما يطلع بجد طعمه وريحة فوق الوصف، طعمه خطير جدا وريحته بتبقى قلب الدنيا لما يكون سخن وترش عليه التتبيلة دي. وبكده بتنجان مقلي بتتبيلة أحسن مطاعم وكمان محلات السوبر ماركت، حاجة كده في منتهى اللذاذة بجد. وبكده الصلصة بتاعة المسقعة اتسبكت. هننزل بكمية البتنجان والفلفل
ونزود عليهم أقل من ربع كوباية مية. أنا بحب أضيف على الصلصة في النهاية خالص كده أقل من ربع كوباية مية. بحب الصوص يكون يعني ظاهر شوية في المسقعة، بجد بيكون خطير. تاكلوه لوحده من غير بتنجان ومن غير فلفل، وبنسيبه شوية كده يبقبقوا مع بعض والبتنجان ياخد من طعم الصلصة. شايفين جمال الطبق؟ حاجة كده في منتهى اللذاذة وبسيطة جدا جدا، مش محتاجة أي إضافات تانية خالص على الطبق ده. وكمان معانا ألذ وأطعم طبق بتنجان مقلي. الطبق ده يدوب بس ترش عليه كده شوية بقدونس لو موجودين عندكم تكسروا اللون، والأكلة الفظيعة دي محتاجة معاها شوية عيش بلدي. ويا سلام بقى لو عيش بالردة، بس للأسف مش موجود هنا في اليونان غير العيش اللبناني ده، وفضل ورضا من عند ربنا. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش لايك وشير علشان الفيديو ده يوصل لعدد كبير من الناس. دمتم بخير.